السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد مصطفى من سبيد تك اللابتوب. صعب جدا ان انت تجمع كل اللي احنا هنتكلم فيه دوت في جهاز واحد بالسعر ده. جهاز مميز جدا من شركة ديل، موديل لاتيتيود 7480. جهاز دوت نازل بالحاجات اللي تميزه قبل المواصفات طبعا. ان الشاشة بتاعته تاتش 2K، الريزوليوشن بتاعها 2K، الوان عالية جدا وممتازة، والشاشة نفسها فريمليس بدون حواف زي ما احنا شايفين كده. خاصية ال NFC موجودة طبعا في الجهاز مع بصمة للأمان. الكيبورد بتاعته كيبورد مضيئة بالشكل الجميل دوت. جهاز وزن خفيف ومميز جدا. المواصفات بتاعت الجهاز هنشوفها مع بعض كده، نقرب. دي المواصفات بتاعت الجهاز ديل لاتيتيود 7480. عليه معالج i5 جيل سابع بتردد 2.6، بيعلى لحد 2.7. تردد ممتاز جدا وجميل جدا بالنسبة لوزن الجهاز والسمك بتاعه. عليه رامات 8 DDR4 قبل الزيادة طبعا، مع كارت الشاشة الانتل اتش دي جرافيكس 620 بيعلى لحد 4 جيجا، ولو زودنا الرامات بتاعته لحد 16 بيوصل ل 8. جهاز جميل جدا ومميز جدا. التصميم بتاعه حاجة شيك. معانا كده ده ظهر الجهاز. المداخل والمخارج بتاعت الجهاز معانا اول حاجه هنا وقت اللوك، والمدخل بتاع الايثرنت كابل الانترنت، واحده يو اس بي 3 شغاله باور، ومدخل السيم كارد سوري الاس دي كارد الصغيره الميني، والهيدفون جاك. وفي من قدام هنا لمبه للبيان تبين اذا كان الجهاز في وضع الستاند باي او بيشحن. في الناحيه التانية هنا اهوت الجنب التاني المدخل بتاع الفيزا، واتنين يو اس بي 3، واحده اتش دي ام اي، والديسبلاي تايب سي الصغيره الميني، وفي المدخل بتاع الشاحن. ودي القاعدة بتاعة الجهاز. أماكن تهوية كتير، وأماكن خروج الفان للمروحة الهواء السخن موجود هنا وفي ظهر الشاشة. ده موديل الجهاز لاتيتيود 7480، وطبعا الجهاز بيفعل ويندوز اوتوماتيك من غير أي تدخل مننا ويندوز برو. وفي السماعتين في الجهاز هنا هم موجودين من تحت القاعدة على طول. التصميم بتاع الجهاز مميز جدا، بيفتح 180 درجة زي ما احنا هنشوف كده مع بعض. ودي حاجة برضو مميزة في الجهاز وحاجة جميلة جدا. واكتر حاجه بتبين سمك الجهاز ان هو طبعا رفيع جدا، يدوب هو على قد اليو اس بي، فتحه اليو اس بي. جهاز مميز وجميل جدا وشيك، وامكانياته جميله، وبيدعم القلم، ان احنا لو هنستخدم القلم على الجهاز ولا حاجه بيدعم القلم. التاتش بتاعه سلس جدا، هنجربه في الرسام كده. التاتش بتاعه سلس جدا، حاجه جميله. نتمنى يكون الجهاز ده عجبكم، ونشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.